دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتعلموا حاجة جديدة فوالا دونك اللي كتعلق بالديكودور فوالا. دونك ما كنتش باغي ندخل في لي سيستيم كومبيناتوار ولا لي سيركوي كومبيناتوار، ولكن جبت الضرورة. علاش؟ حيت باغفوا كتلقى دي بروبليم كيقول لك رياليزي لي هاد لا فونكسيون تاع لا ديكودور. دونك داكشي علاش قررت ندير لكم ديكودور. ابخي لي دوطخ سيركوي بحال لا كومباراتور، بحال لا ديسيونور، لا سيستراكسيون اكسيتيرا، توت هادوك لي سيركوي كومبيناتوار ان شاء الله غادي نديروهم، ولكن ماشي دابا حيت الوقت مزيره شويه. دونك فقط غادي نكتفي ندير لكم هاد الديكودور اي ابخي اون فا تريتي لي دوطخ سيركوي. دونك فوالا. دونك ديكودور بينير ان فيغ ان. اشنو هو بعدا الديكودور؟ الديكودور في الشابتر واحد كنا كنهضروا على كودي ليا هادي فيغ هادي كودي مات كودي. دونك كاين الكوداج وكاين الديكوداج. دونك شنو هو الكوداج شنو هو الديكوداج؟ دونك الكوداج عندنا الكوداج وعندنا الديكوداج. فوالا مزيان. دونك الكوداج شنو هو؟ كنقول لك فوالا عندك واحد لا فالور ديسيمال كوديها ليا فين؟ كوديها ليا البينير. دونك تحول واحد لا فالور واحد النومبر 9 تحولو ليا اون بينير. دونك هاد لوبيراسيون اش كتسمى؟ هادي كتسمى الكوداج. دونك لانفيرس في هاد لو سونس هادي هي اللي كتسمى ديكوداج. وشكون اللي كيدير ليا الديكوداج؟ كيديروا ليا الكودور كيكودي ليا، وي الديكودور كيديروا ليا الديكودور، واللي كيدير ليا الكوداج كيديروا ليا الكودور. مزيان. دونك الديكودور اش كتعني؟ هو نحولوا واحد لانفورماسيون واحد لا فالور اون بينير نعطيو ليها ليكيفالون ديالها في الديسيمال ولا دوطخ شوز. كاين بزاف ديال الحوايج كيتستعمل فيه الديكودور. مزيان. دونك لوبجيكتيف ديالو هنايا كيكون فيه دي زونطري هذا هو السيستيم ديالك. هنايا كيكون فيه سورتي. دونك هاد الديكودور الداخل ديالو فقط شنو فيه؟ فقط فيه دي سيركوي دي بورت لوجيك مصايب. حيت شنو قلت مصايب بلي بورت لوجيك. اي سيركوي كيما بغا يكون في الدنيا كيتصايب عليه ديال لي بورت لوجيك. مزيان. ديكودور كومباراتور لاديسيون كلشي كيتصايب عليه ديال لي بورت لوجيك. مزيان. دونك فوالا. دونك عنده اي سيستيم عنده دي زونطري اي ابخي عنده دي سورتي. فوالا. ابخي كاين شي حاجه نزيدوها. دونك فوالا. دونك par exemple دونك مع الطبلوكي ديالك الكودور والديكوداج. دونك الديكوداج اللي كيهمني في هاد الفيديو هو تعرفوا كيفاش ديروا لا رياليزاسيون، حيت لا ماجوريتي ديال لي بروبليم كيقول لك كيعطيك لا فونكسيون ولا كيعطيك لا بروبليم كتخرج طابل فيريتي كتسامبليفي كتخرج ليه لا فونكسيون. او dernière question là avant de dernière question كيقول لك réaliser ليا هاد لا فونكسيون لوجيك افيك ديكودور. دونك ديكودور. ولكن افون ما نعطيكم واحد طابل فيريتي نوريكم كيفاش ديروا لا رياليزاسيون ديال لا فونكسيون الي ديال ديكودور، نعطيكم بعد فوالا نعطيكم ان اكزامبل اللي كيتستعمل واللي كنستعملوه يوميا هو لا فيشور. هاد لا فيشور 7 سيغمون كيفاش كيوقع فيه الديكوداج. فوالا سي بيان. دونك ها هي لا ماجوريتي ديال لي ديكودور كيتستعملوا هنايا كيتستعملوا في لا فيشور 7 سيغمون. اش كتعني هاد 7 سيغمون؟ فيها 7 ديال لي ليت. دونك ها 1 2 3 4 5 6 7 فيها 7 ديال لي ليت. مزيان. اي فوالا. دونك اش كدير هاد لا فيشور؟ توجور كنلقاو لا فيشور في لي سيستيم اللي هما نيميريك. دونك هي اللي كنشوفوا فيها ليكرون ديالنا ليكرون ديال البيسي ليكرون ديال التليفون. شنو فيه هادي ليد. دونك سو فورم بحال لا فيشور. فهي ستون فيشور كنشوفوا فيها الارقام، كنشوفوا فيها دي فالور هي اللي كيرسم فيها 5 6. كتشوفوا المواقن دابا اللي هما اللي كيكونوا في الجامعات ولا في المنازل كتكون الكترونيك كيكون فيها ليد كتكون فيها فوالا باش ترسم لك 7 كيقول لك اودي 7 هي باش يرسم لك 5 كتكون هكا.
ها هذه هي 5. كيف كتشعل هاد الليد وكتشعل هاد الليد، تشعل هاد الليد، تشعل هاد الليد وتشعل هاد الليد. فوالا دونك كلشي كترياليزا الي ديال هاد لافيشور 7 سيغمون. بغيتي 8 شنو هي 8 هي هادي. غادي نشعل هادي ونشعل هادي ونشعل هادي ونشعل هادي وهادي وهادي وهادي. دونك هادي هي 8. بغيت شي حاجه اخرى، بغيت 6، ها هي 6. ها هي 6 ها. فوالا ها هي 6. هادي هي 6. فوالا دونك ها هي 6. شتيها 6. بغيت اش ناخذ؟ بغيتي جوج، ها هي جوج هادي. فوالا هكا ها هي. نمسح هادي ها هي جوج. هادي هي جوج اكسيتيرا. كاين بليزيور شوز. مزيان. اي فوالا دونك غادي نحاول حيت كما قلت لكم حاولوا تيليشارجيو الكور ديال لو ديرنيير شابير ديال لي سيركوي سيكونسيل. راه فيه حطيت لكم واحد الكور خيالي يا سلام، كيشرح لكم ديكودور ولا توت لي سيركوي اللي هما كومبيناتوار. داكشي ديال افون لا ماشي لو دانيير ماشي سيكونسيل ديال كومبيناتوار. دونك الشابيتر 6 دونك الشابيتر 5 دخلوا الشابيتر 5 تيليشارجيو الكور اللي كيهضر على لي سيركوي كومبيناتوار غادي تفهموا كلشي. دونك فقط ندير واحد لانتروداكسيون فقط على هاد لافيشير باش تفهموا البرانسيپ دو فونكسيونمون ديالها. Et après, je voudrais de passer à l'objectif de la vidéo. Donc voilà. Donc voilà. كيكون عندنا واحد ديكودور، نعتبروا واحد ديكودور باش تخدم. نتايا باش تخدم بلافيشور 7 سيغمون. شحال كتافيشي لينا؟ كتافيشي ليك من 0 حتى لاش؟ حتى ل 9. كتافيشي الا بغيتي تافيشي لك دي فالور من 0 حتى ل 9. دونك 9 كناخذ لا فالور ديال 9 شحال فاش مكوديه في 4 ديال لي بيت اللي هي ليكيفالون ديالها هي 1 0 0 1. هذه هي 9. دونك مكوديه بشحال 4 ديال لي بيت. دونك هذيك لا فالور حيت شنو قلت لكم ديكودور واش كيدير؟ ديكودور كتكون عنده لونطري كتكون فالور بينير، كتكون دي فالور بينير، والسورتي كتكون ليكيفالون ديالها هنا كنقولوا ديسيمال. فوالا هنا كيكون فيه دي فالور اللي هما ديسيمال اي ليكيفالون ديال هاد لا فالور بينير. دونك شحال من بيت؟ دونك غادي نحتاجو 4 ديال لي بيت. دونك ا بي سي ابخي دي. دونك 4 ديال لي فالور. دونك فوالا دونك بما ان عندي 1 2 3 4 ودرت لكم هاد الخاصيه راه كيتميز بها. دونك ان توجور ان فير جوج على بيسونس ان. بما ان شحال عندي من ان هنا؟ عندي 4. دونك 4 مضروب اي 4 فالسورتي شحال غادي تكون فيه؟ غادي تكون فيه لا ماجوريتي كتكون فيه 16. ولكن حنايا ما غاديش نستهلكوا كل هاد 16، غادي نديرو فقط 7. لا شحال حتى 9 وي 7 غادي نديرو فقط من ا حتى ل بي. فوالا دونك هنايا نديرو فيه. دونك هنايا نديرو هنايا هي 4 مضروب في 7. فوالا دونك شحال؟ دونك ها هي ا غادي نديرو لي سورتي ا بي سي دي او اف ابخي جي. دونك هذه هي هذا هو الديكودور ديالنا. فوالا دونك اشنو كنديرو باش نتخاصيو باش نلقاو لا فونكسيون ديالنا باش نلقاو شاك فالور مع ليكيفالون ديالها غنديرو. دونك كنرسمو لا تابل دو فيريتي. توجور كنرسمو واحد تابل دو فيريتي. ما غاديش ندير توت لي كا، فقط بغيت نوريكم. دونك عندنا ا و بي و سي و دي. ابخي عندنا وحده ديال لي فالور. ابخي عندنا 7 ديال لي سورتي. ها 1 ها 2 3 4 5 ابخي ها 6 ابخي ها 7. فوالا دونك هادي كتكون ديال لي فالور ديالي. فوالا ديروا فقط 3 كأن اكزومبل باش تفهموا كيفاش كتكون الامور. دونك عندي ا توجور كنبدا لو بوا لو بلي فور توجور ا بي سي دي. ابخي لي سورتي دابا غادي نمشي للسورتي. البروميير سورتي هي ا بي سي دي او اف يا ابخي جي. دونك هادو هما السورتي. دونك لي مباشره ا فين كتمشي ليد ا بي كتمشي ليد بي. ها هي بي après F اللي هي قريبة ليد F etc. فوالا دونك توجور إلا بغيت أنا نافيشي 0 إلا بغيت نافيشي 0
بغيت نافيشي 0 1 ابخي 2 ابخي 3 دونك 0 اون بينير نكودي في 4 ديال البيتا شنو هو 0 توجور كتعمروا هذاك كيف القاعده 0 1 0 1 et après 0 0 1 1 et après 1 2 3 4 oui après عندك 1 2 3 4 اكسيتيرا فوالا دونك 0 نكودي في 4 ديال البيتا هو هذا دونك انا باش يتافيشي ليا الزيرو في لافيشور اش غندير شنو هو الزيرو في لافيشور دابا شنو هو دونك باش يتافيشي ليا الزيرو شنو هو الزيرو هو هذا هذا هو الزيرو ما تافيشاش لك هاد الجي غيتاكتيفا كلشي غيتاكتيفا الا الجي دونك كلشي غنحط فيه واحد هكا كنعرف هكا كنعمرو الطريقه اللي دوجا كتعرفنا سي ان بروبليم تعطي لك واحد البروبليم قال لك اودي عطيني لا طابل دو فيغيتي ديال لا فيشور 7 سيغمون لا فيك ليوتيليزاسيون ديال واحد ديكودور دونك كيفاش غادي نعمر كلشي غادي يتافيشا كلشي غادي تاكتيفا غادي تاكتيفا بي غادي تاكتيفا سي غادي تاكتيفا دي غادي تاكتيفا او غادي تاكتيفا اف حتى هي غادي تاكتيفا الا جي غادي خاصها تكون الزيرو ما تاكتيفاش حيت الا تاكتيفات غادي تولي هذه لا فالور اللي تافيشات هي 8 مزيان دونك واحد شنو هو هذا خاص تاكتيفا هذه مع هذا دونك تاكتيفا بي او سي خاص تاكتيفا بي او سي او لو ريست سون دي زيرو فوالا هكا كنعمر لا طاب دو فيغيتي اللي متعلق بلا فيشير دونك الا بغيت جوج هذه هي جوج هذه هي جوج دونك غتاكتيفا ها هي غتاكتيفا بي غتاكتيفا جي غتاكتيفا او خاص تاكتيفا دي ها هي دي دونك لو ريست سون دي زيرو فوالا ابخي الا بغيت انا 3 كغادي ندير 3 ها هي 3 كنديرو هذه ابخي هذه فوالا هذه هي 3 دونك تاكتيفا غتاكتيفا او بي او جي او سي avec D. Et le reste ce sont des zéros, etc. Voilà. Donc voilà كنتمنى بلي الامور راها واضحه بالنسبه لكم كيفاش تعمروا لا طابل دونك هادشي ان شاء الله غادي نعاودوه ولكن في الفيديوهات الجاي ان شاء الله ولكن لوبجيكتيف ديالي دابا هو كيفاش انا غادي نرياليزي ابخي شنو غادي ديروا غادي تخرجوا الفالي ديال طابل كارنو اون فونكسيون ديال او بي و سي توجور A, B, C و D هنا 4 ديال لي كاز 0 0 0 1 1 1 1 0 et la même chose 0 0 0 1 1 1 et après 1 0 ومن بعد ديروا لي فالور ديالكم فوالا باش تخسيو باش تخرجوا كل فونكسيون او بي و سي و دي لي فين لي ديكودور ام كود ديال ديكودور مصيب دي بورت لوجيك ها هما ديال ا باش تافيش عليك ا دونك كاين هنا دي بورت لوجيك اند اور غزور اكسيتيرا من غادي تجيبهم هاد لي بورت لوجيك اللي مصيب منهم هاد ديكودور الي ديال هاد لي فونكسيون اللي غادي تخرجوا دابا اللي كتكون اون فونكسيون توجور بلي كونطري باش تصايبوا كما خدت لكم هاد الديكودور مصيب دي بورت لوجيك فوالا كيفاش غادي تجبدوا هذاك السيركوي اللي كاين انتيغري في الديكودور ديالكم فوالا هذا سي اون انتروداكسيون باش تفهموا لو برانسيب ديال الديكودور كما قلت لكم الكوداج في شابيتر الواحد شنو قلنا كنكودي واحد نومبر ولا واحد نومبر ديسيمال كنحولوه للبينير دونك هذا هو اللي كيتسمى الكوداج والديكوداج هو من بينير نمشيو من البينير لي زونطيم ديالكم يكون سو فورما بينير والسورتي ديالو فوالا السورتي ديالو هنايا السورتي كتخرج لينا دي فالور اللي هما ديسيمال اللي كنشوفو فوالا في لافيشير دونك غادي نحاولوا نمسحوا هادشي كلشي فوالا نمسحوا هادشي كلشي ابخي غادي ندوزو لوبجيكتيف ديال الفيديو ديالنا ان شاء الله Voilà. C'est bien. Donc, l'objectif de la vidéo هو نرياليزيو هاد لا فونكسيون اللي معطيه لينا في طابل دو فيغيتي دونك توجور ديكودور دونك ديكودور فوالا دونك تعطى لك واحد البروبليم قال لك اودي مسيو خرج ليا لا طابل دو فيغيتي سامبليفي هادشي كلشي تعرفنا عليه على طابل كارنو الجبر دو بور تراسي ليا لوجيغرام على لي بورت نون اي لي بورت لي 3 بورت ديال لو باز اي او اي نوت مزيان عفوا نوت فوالا دونك هادشي كلشي تعرفنا عليه ولكن بارفوا
tu peux trouver des questions qui concernent هذه réaliser كيقول لك الاستاذ réaliser لي هاد لا فونكسيون اللي لقيتي réaliser ليها لي دير لي بورت لوجيك درتي لي لوجيك ولكن غنطلب منك دابا تغياليزي لي لا ميم فونكسيون افيك شنو ديكودور هنا. دونك هاد اليوم ان شاء الله ولا في هاد الفيديو غادي نتعرفوا كيفاش غادي نغياليزيو لا فونكسيون لوجيك نامبورت كيل فونكسيون لوجيك كيما بغات تكون على ديال ديكودور. يكفي انني نعرف لا طابل دو فيغيتي ديالها. فوالا انا عطيتكم ان اكزومبل ديال طابل دو فيغيتي عنده ان سول سورتي عنده اف كي ديبون ديال ثلاثه ديال لي فاريابل لوجيك او بي او سي. فوالا و اف فوالا ايكال 0 في 0 اف 1 اي ابخي 0 في 3 اكسيتيرا. فوالا هادشي كلشي تعرفنا عليه وهادشي كلشي ديطايينا. ولكن لو كيسيون دابا كيفاش غادي نغياليزي هاد لا فونكسيون باغ ان ديكودور. فوالا ملي كيطلب منكم هاد السؤال غادي تجي وغادي ديري واحد المستطيل بحال هكا دير لي هنا الديكودور. فوالا هادشي اللي كاين دابا. انت خاصك لي زونطري وخاصك لي سورتي. لي زونطري ديالك اشنو هما لي زونطري ولا هما لي زونطري ديال السيستيم ديالك ولا هما لي فاريابل اللي كاينين في طابل دو فيغيتي. دونك شنو عندي طابل دو فيغيتي عندي ثلاثه. دونك عندي ا وعندي بي ابخي عندي سي. فوالا هادو هما اللي عندي. هادو هما لي زونطري ديال ديكودور ديالك اونطري ديال الديكودور ديالك. دابا نتايا خاصك السورتي. انت دابا خاصك السورتي. دونك ها لي زونطري لقيتهم خاصك دابا السورتي. اشنو غادي دير في السورتي؟ فوالا هنايا فاش كاين الكيستيون. فوالا دونك اش من ديكودور هذا هو 1 2 3. دونك 3 دونك توجور عندنا ان فيغ جوج على بيسونس ان. دونك عندنا 3 فيغ 8. دونك جوج على بيسونس 3 هو 8. دونك ولا دوطخ اكسبريسيون كتلقى 3 مضروب في 8. هاي عنده 3 ديال لي زونطري وعنده 8 ديال لي سورتي. فوالا سي بيان. هادشي كلشي خاصك دير ليه للبروف ديالك ولا لو بروبليم ديالك اللي فوزيت اون تران دو رياليزي. فوالا مزيان. لي سورتي انت غتقول لي لي سورتي شنو غادي ندير فيه؟ لي سورتي غنديرو فيه هاد لي فالور ديالكم حيت اشنو قلت لكم هنايا اشنو قلت لكم سيدي باللي ديكودور الدور ديالو هو كيحول لك الفينير فيغ ان فالور ولا ما كنديرو فيه الديسيمال ولا دوطخ سورتي. فوالا دونك اش غادي نديرو هنايا؟ غادي نديرو فيه هاد لي فالور. دونك صفر بالترتيب هي صفر ابخي واحد ابخي جوج ابخي ثلاثة ابخي ربعة ابخي خمسة عندنا 6 ابخي عندنا 7. فوالا دونك صفر واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة 6 اي 7. فوالا دونك شنو هما ليطاب الاخرى؟ ليطاب الثانيه هي انك خاصك تكتب اف سو فورم ديال كوا ليكسبريسيون ديال لا سوم اي ديال اس دي بي. لا سوم ديال اس دي بي ان اس دي بي لا فونكسيون اللي بازي سور 1. دونك كنديرو هنايا لا سوم وكنديرو شنو؟ كنديرو هنايا لي فالور كي اف ايكال 1 في البلاصه فاش كي ايكال 1 ايكال 1 فاش في واحد ها هي واحد ايكال 1 في واحد ها هي ابخي ايكال 1 في جوج ابخي ايكال 1 فاش في 4 ها هي ابخي ايكال 1 فاش في 5 ها هي ابخي ايكال 1 في 7. دونك هادشي اللي كنديرو هادو هما لي زيتاب. مزيان. دونك ملي كتبت لا فونكسيون ديالي سو فورم لا سوم اس دي بي. دونك في هاد لا فورم بالضبط في هاد لا فورم اش غادي ندير؟ دونك السورتي شنو غادي تكون عندي؟ السورتي غادي تكون عندي بما انني خدام في لا سوم. دونك غادي ندير لا بورت شنو بورت بالضبط بما ان لا سوم شكون اللي كيدير ليا لا سوم؟ دونك توجور ملي كنهضروا على لا سوم كنهضروا على لا بورت ولا او لا بورت او يا سيدي لا بورت او غادي دير النومبر ديال لي زونطري ديالها هما هاد لي نومبر ديال لي فالور ديالك والسورتي ديالها هي لا فونكسيون. دونك اش غادي نديرو؟ واحد غادي ناخدو واحد ها هي غادي ناخدو جوج ها هي غادي ناخدو 4 ها هي غادي ناخدو 5 ها هي وغادي ناخدو 7. فوالا دونك هادشي كلشي غادي يدخل لا بورت اور اي ابخي عندها ان سول سورتي اللي هي لا فونكسيون ديالك. فوالا اوكي اور فوالا دونك هذا هو الحل. دونك الا تعطات لك ولا الا طلب منك
تغياليزي ليا لا فونكسيون نابورت كيل فونكسيون تعطالك طابل دو فيغيتي ولا انت خرجتيه وانت خاصك تخرجو، حيت هادشي كيكون التسلسل، كيكون واحد التراتبيه في لو بروبليم ديالك، كيطلب منك لا فونكسيون، يقدر كاع يطلب منك تكتبها على هاد الشكل ابخي باش تغياليزي لا ميم فونكسيون باغ ديكودور. هذه هي الطريقه ديالها، كدير ان فيغ ان جو ار بويسونس ان بالضبط، كتعوضها كتحسب شحال من اونطري عندك، الا عندك 4 هنايا كدير 4 فيغ شحال 16 وكتسميه ديكودور سي نورمال. دونك هادو هما لي زونطري ا و بي و سي. ابخي لي سورتي شحال عندك، لي سورتي عندك هادو هما لي فالور ديالك، كدير 0 1 2 ديالك، ولكن انت اش كدير كتسيليكسيوني فقط البلاصه فاش لا فونكسيون ديالك ايكالا 1 مزيان. ابخي باش غادي تجمعو ب بلس اي بلا بورت اور، دونك في السورتي هي هادي لا فونكسيون ديالك. اون فوا انا غادي ندخل هنا اللي هو واحد اللي هو 0 0 1، اش غيوقع 0 0 1 اش غادي تسيليكسيوني 1 اي 1 غادي تطلع فيها واحد، الا طلعت فيها واحد دونك اور اش كتقول لك الا غا واحد من لي زونطري ديالها، اي واحد من لي زونطري ايكالا 1 غادي نخرج لك 1، دونك هنا غادي تخرج لك واحد. إلا كانت 4 اللي هي 1 0 0، إلا كانت 1 0 0 في لي زونطري غادي تسيليكسيوني 4 غيخرج فيها واحد، اي فوالا اي ابخي غيخرج لك واحد. جي نتايا إلا كانت عند هنايا 0 0 0 اش غيوقع 0 0 اش غيسيليكسيوني لك 0 0 غيحط فيها واحد، ولكن واحد واش مرتبطه مع لا فونكسيون؟ لا، اف ني با ما عندهاش علاقه بالزيرو، دونك ما غاديش تخرج لك. دونك توجور اف غادي تخرج لك لا فالور بريسيدون ديالها ولا زيرو، غيكون فيها زيرو، ما غاديش تكون فيها واحد، وغتكون فيها زيرو، ما غاديش تكون فيها واحد. علاش؟ حيت ما سيليكسيونيتيش هادوك لي سورتي كي اف اي لي ديبوند افيك هادوك لي سورتي، دونك il ديبوند 1 و 2 و4 و5 و7. دونك هادشي اللي كاين وهادشي اللي بغيتكم تضبطوه. فوالا الامور راها واضحه وباينه. الا طلب منك تغياليزي ليا واحد لا فونكسيون تاع واحد ديكودور، هذه هي الطريقه. كنتمنى بلي الامور راها واضحه افيك لي زيتاب. حط لي طابل دو فيغيت، حط لي هاد لي فالور، حط لي فين ايكالا 1 وكتب لي هادي راه تري امبورطون، هادي راه تري امبورطون. كتب لي اف ايكال لا سوم ديال هادوك لي فالور فاش ايكالا كومبيان ايكالا انا صاحبي ايكالا 1 اي لي اس دي بي البلاصه فاش ايكالا 1 اي فوالا. وكدير الديكودور ديالك كدير بالضبط لي زونطري اللي عندك بالضبط هادشي اللي عندك، وكعاد تحترم ليا التراتبيه الكبير عاد الصغير وعاد لو بوان لو بلي فيبل. ابخي غادي دير ليا السيني ديال ديكو، كدير ديكودور وكدير نومبر ديال لي زونطري، كدير اكس ولا كدير هاد لي فيشي والنومبر ديال لي سورتي، و توجور النومبر ديال لي سورتي كتكون بهاد لا غولاسيون جوج على بويسونس ان افيك ان هو النومبر ديال لي زونطري. فوالا كنتمنى بلي الامور راها واضحه. ابخي باش تجمع هادوك لي فالور، هاد لي فالور كنجمعهم بلا بورت اور. دونك كنتمنى بلي الامور راها واضحه. اي فوالا كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. دابا اسمحوا لينا ما غاديش نديرو دابا الكومبيناتور راه ساهل، ماشي حتى شي حاجه صعيبه. واللي غادي حطيت لكم الكور من افضل لي كور غادي تعلموا فيه. قراو وعاودوا قراو غادي تضبطوا الكومبيناتوار. ساهل علاش؟ حيت الكومبيناتوار معتمد على هاد الشابيتر اللي دوزت دابا، شابيتر 2 اللي بازي سو شابيتر. ضبط لي شابيتر 2 غادي تحل لي الكومبيناتوار وساهل كي بازي على خاصك تفهم لو برانسيپ ديال لو كومباراتور اكسيتيرا كوم الديكودور راه شرحتو لكم دابا، وديال لاديسيونور لاسيستر. هادشي كلشي ساهل كيعتمد كلشي على لا فونكسيون لوجيك ملي كتخرجها. فوالا دونك هادشي اللي كاين. دونك فوالا غنشرح لكم الكومباراتور ها، وان شاء الله ما كاينش الوقت بزاف وسمحوا لينا ان شاء الله. دابا لوبجيكتيف ديالي غادي ندوز لكم باش نكمل لكم واحد الحاجه. غادي نكمل لكم شنو؟ غادي نكمل لكم الكونتور والديكونتور. غادي نكري واحد بلاي ليست خاصه بالكونتور، ما بغيتش نزيدو على البلاي ليست، هاد البلاي ليست ديال النيميريك، حيت مازال ما كملش السيركو كومبيناتوار. لقى شي وقت ان شاء الله غادي نديرو، ولكن ماشي دابا. غادي نحط لكم واحد البلاي ليست، غادي نحط لكم بلاي ليست ديال الديكودور، ديال الكونتور والديكودور سانكرون واسانكرون، وغادي نحاول نحط لكم دي زيكزيرسيس. غادي نحاولوا نخدموا لا السيري لو ديرنيير، السيري اللي كتعلق بلي سيركوي سيكونسيال، غادي نخدموا فيها جوج ولا ثلاثه ديال لي زيكزيرسيس. مزيان. ابري شنو المهم غنحط لكم هاد البلاي ليست وتبعوا. غادي نحاول ندير لكم كذلك لو كونتور والديكونتور باش بالباسكول دي. مزيان. هادشي كلشي كتطلب وبغيتكم تعرفوا. فوالا دونك هادشي اللي كاين. ودابا غادي نحاول نشرح لكم لو برانسيپ ديال لو كومباراتور. فقط لو كومباراتور راه بسيط ابسط ما يكون هو الكومباراتور. ملي غادي نقول لك انت ها
انت غنخدم معاك داكشي اللي كتعرف، انا دائما كنخدم معاك داكشي اللي كتعرف. فوالا ملي كنقول لك قارن ليا بين 760 مع 340 ملي 390 انا نديرو هنايا جوج 392 ماشي. ملي كنقول لك انت قارن لي هاد جوج ديال لي فالور، ملي كنقول لك قارن لي هاد جوج ديال لي فالور، فوالا انت اشنو كدير؟ واش انت كتمشي كتقارن ليا 0 مع جوج، عاد كتقارن ليا 6 مع 9، عاد كتقارن ليا هذا؟ لا، انت شنو كدير؟ انت اش كدير؟ كتمشي لهذا الكبير، دائما انت كتمشي للكبير. لا ميم شوز في البناء، حنا غادي نمشي لو بوا لو بلي فور. عطيت واحد النومبر 1 0 0 1 1 وقلت لك قارن ليا مع 0 1 1 1. واش غادي تمشي تقارن لي هذا مع هذا ولا هذا مع هذا ولا هذا؟ لا، انت غادي تمشي تقارن لي هذا لو بلي فور مع لو بلي فور. لقيتي هذا لو بلي فور ديالو كبر من هذا، لقيتي هنا واحد، لقيتي هنا زوج، غادي تقول بلي هذا اللي كبير، هذا كبر كبروا من هذا ديريكتومون. هادشي اللي كاين. اما كنخدموا في الديسيمال كنخدموا في البينير. دونك اش غادي نديرو؟ وغادي تلقاو في الكور اللي حطيت لكم، راه كاين الاستاذ راه حط لكم واحد الطابلو راه كيبين لكم داكشي بالديتاي الممل. غادي تلقاو واحد الطابلو داير بحال هكا، فوالا طابلو داير بحال هكا كيقول لك اسيدي كيعتبر لك جوج ديال ا و بي سون دو نومبر. قلت لكم قارن لي واش ا كبر من بي ولا بي كبر من ا. دونك وقلت لك ا و بي راه مكودي في 4 ديال لي بيت. دونك 4 ديال لي بيت. دونك ا فيها شنو؟ فيه ا 3، فيه ا 2، فيه ا 1 وفيه ا 0. هي لا ميم شوز كذلك بي 1 بي 0 بي 3. دونك هنا كيدير لك ا 3 ا 2 صاحبي ا 3 بي 3. شنو كيقارن لك؟ كيقارن لك لو بوا لو بلي فور اول حاجه. ابخي كيدير لك هناك ا 2 بي 2. ابخي لا ميم شوز ا 1 ابخي بي 1 ابخي هنايا ا 0 ابخي بي 0. كيقارن لك هذا الاولاني. الا لقى بلي ا 3 كبر من بي 3 اش كيقول لك؟ كيقول لك بلي ا راه كبر من بي، كيقول لك سوبيريور. وإلا لقى باللي ا3 فهو صغر من بي 3 اش كيقول لك؟ كيقول لك انفيريور، كيقول لك باللي فهو اصغر من بي. دونك هذا هو لوبجيكتيف. وما بقاش كيهمني هذا كندير فيه 0 كندير فيه اكس، سواء هذا كبر من هذا ولا. دونك كما قلت لكم هنا 730 مع 399. راه اون فوا كنقارن انا هذا لقيت 7 كبر من 3، راه غادي نقول بلي هذا راه كبر من هذا. ما بقيتش انا غنسوق 3 واش صغير هذا، ما بقيتش نسوق ليه. سلام ميم اوبجيكتيف داكشي اللي كاين. هذا هو الكومباراتيف، صحيح بطاطا. دونك الامور خاصكم تاخذوها بكل بساطيه. قلبوا دائما على الامور تكون بسيطه باش الدماغ ديالكم ما يدورش فيكم. الدماغ ديالكم يقول لكم انت بتخلي دائما الامور تكون بسيطه. حاولوا تبسطوا الامور، حاولوا تقلبوا على امور تكون بسيطه. حتى نتوما بسطوا الامور، ما تاخذوش الامور معقده. حيت بارفوا الله يسمح للاساتذه ما عارف واش والله الا ما عارف كيقريو الامور بطريقه اللي هي معقده. ما عارفش واش هما قراو حيت الاستاذ ولا اي واحد كيقريك الطريقه ديالو معقده. دونك عارف بلي لا فورماسيون اللي خداها معقده. دونك هذه كنصيحه لكم وكنصيحه لك انت ولا انت، خذوا الامور بطريقه بسيطه. علاش؟ حيت الا بغيتي تشرحها غادي تشرحها بطريقه بسيطه. دونك فوالا هذه هي القاعده اللي قال لك اينشتاين. الا ما قدرتيش انت ولا انت تشرحي واحد الفكره ديالك للدري صغير، كون على يقين انك انت ولا انت ما فاهمهاش اصلا. دونك فوالا كنختموا بهذه القوله ديال اينشتاين وكنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في لي كونتور ودي كونتور التتمه ديالهم. فوالا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.